أهلا بيكم. في أسماء أماكن كده بنسمعها على طول في الأخبار لدرجة إنها بتبقى مألوفة لينا. بس يا ترى عمرنا وقفنا وسألنا نفسنا إيه أهميتها الحقيقية؟ اسم زي مضيق هرمز غالبا هو واحد من الأسماء دي. النهاردة هنعرف مع بعض ليه الممر المائي اللي ممكن يبان صغير على الخريطة ده هو يمكن أهم نقطة جيوسياسية في العالم كله. طيب، خلونا نبدأ بسؤال مباشر. إيه هو أهم ممر مائي في العالم؟ غالباً هيجي في بالنا على طول أسماء زي قناة السويس أو قناة بنما، لكن الإجابة اللي هنكتشفها مع بعض النهاردة ممكن تفاجئ ناس كتير. تمام. عشان نفهم القصة كلها لازم الأول نعرف إحنا بنتكلم عن أنهي مكان بالظبط على الخريطة. مضيق هرمز هو ببساطة حلقة الوصل الوحيدة اللي بتربط بين الخليج العربي وخليج عمان، ومنه على طول لباقي بحار العالم المفتوحة. ده معناه إنه المدخل والمخرج البحري الأوحد لدول نفطية كبرى، يعني موقعه ده فريد من نوعه وملوش أي بديل بحري. والحتة اللي بتخلي الموضوع ده حساس قوي هي إن أضيق جزء في المضيق ده عرضه حوالي 33 كيلومتر بس. عشان نتخيل المسافة دي، هي تقريباً أقل من المسافة بين القاهرة وبنها. يعني ممر ضيق جدا بيتحكم في حركة جزء ضخم من اقتصاد الكوكب كله، وده اللي بيخليه نقطة اختناق طبيعية خطيرة. طيب، عرفنا مكانه فين. نيجي بقى للسؤال الأهم: إزاي يعني القناة الضيقة دي هي اللي بتعتبر شريان الطاقة اللي بيغذي العالم كله؟ أحسن وصف لمضيق هرمز هو إنه فعلاً شريان الطاقة العالمي. تخيلوا إنه زي الشريان الرئيسي في جسم الإنسان، أي انسداد فيه حتى لو بسيط ممكن يسبب أزمة كارثية. هو ده بالظبط دور المضيق للاقتصاد العالمي. وهنا بقى الأرقام هي اللي بتتكلم. الرقم ده 1/5. معناه إيه؟ معناه إن خمس إمدادات النفط في العالم كله بتعدي كل يوم من الحتة الضيقة دي. يعني كل 5 براميل نفط العالم بيستهلكها لازم في واحد منهم يعدي من هنا. رقم مرعب. والموضوع مش واقف عند النفط وبس، لا، ده كمان جزء ضخم جدا من تجارة الغاز الطبيعي المسال في العالم اللي هو ال LNG معتمد هو كمان على نفس الممر. وده طبعا بيضيف بعد تاني خالص للأهمية الاستراتيجية بتاعته. طبعاً أهمية اقتصادية بالضخامة دي لازم يجي وراها توترات سياسية واستراتيجية، والمكان ده تحديداً هو اللي بتتصادم فيه مصالح القوى الكبرى في العالم. تعالوا نبص على اللعيبة الأساسيين في المنطقة دي، هنلاقي إنه كل طرف له حساباته ومصالحه. إيران مثلاً بتشوف المضيق ده جزء أساسي من أمنها القومي وسيطرتها. في المقابل سلطنة عمان اللي بتشرف على الجزء الثاني كل همها هو الاستقرار. أما بقى القوى العالمية زي الولايات المتحدة فهدفها الأول والأخير هو ضمان حرية الملاحة للكل. المعادلة المعقدة دي هي سبب إن المنطقة دي دايماً على صفيح ساخن. طب سؤال، وسط الزحمة دي كلها إزاي السفن العملاقة دي بتعرف تعدي من ممر ضيق ومهم زي ده بأمان؟ خلينا كده ندخل جوه التفاصيل ونشوف الملاحة بتمشي إزاي. الحل ببساطة في نظام عالمي اسمه نظام فصل حركة المرور أو ال TSS. ده نظام متعارف عليه دولياً في كل الممرات المائية الزحمة. فكرته بسيطة جداً، بيحول البحر لطريق سريع، حارة رايح وحارة جاي، عشان يمنع الحوادث والتصادمات. والنظام ده في هرمز شغال كالتالي: في خط السير أو حارة مخصصة للسفن اللي داخل الخليج، وخط تاني موازي للسفن اللي خارجة منه. كل حارة من دول عرضها حوالي 3 كيلومتر وبينهم منطقة فاصلة عشان الأمان. النظام ده هو اللي بينظم الحركة وبيقلل الخطر لأقصى درجة ممكنة. طيب، بعد ما عرفنا كل التفاصيل دي من الجغرافيا للملاحة، خلينا نرجع تاني للصورة الكبيرة ونسأل: ليه نقطة صغيرة زي دي على الخريطة ليها كل التأثير العالمي ده؟ السيناريو واضح ومباشر. أي تعطيل لحركة الملاحة في مضيق هرمز حتى لو كام ساعة بس معناه إن أسعار النفط في العالم كله هتنط للسما في لحظة. التأثير مش هيكون في المنطقة وبس، لأ، ده هيسمع في كل حتة في العالم. والمشكلة إن الموضوع مش بيقف عند أسعار الطاقة، لا، دي بتبقى مجرد البداية. أي أزمة في المضيق بتعمل تأثير الدومينو بالظبط. أسعار الطاقة تعلى فتقوم سلاسل الإمداد العالمية كلها تتلخبط، وده في الآخر يسبب حالة من عدم الاستقرار الاقتصادي في العالم كله. كل ده بسبب ممر مائي عرضه يدوب 33 كيلومتر. وهنا بنوصل للسؤال مهم قوي للمستقبل. مع التحول اللي العالم كله بيعمله دلوقتي ناحية الطاقة النظيفة والمتجددة، هل مضيق هرمز هيفضل بنفس الأهمية الاستراتيجية دي كمان 20 أو 30 سنة؟ ده سؤال بيفتح الباب لتفكير أعمق في شكل خريطة الطاقة والجغرافيا السياسية في المستقبل.